اللي ويت من قشن ويت من قشن بس هذا هنا نقول نقرا حسي غادا الزيت غير شنو الزيت وين نعم ممكن يسكت حسي ممكن هذا السكاي هاري عسى دور بعدا وكان يسكت ممكن هكا خصها سيس دور بعد الدوره ياك الطوبه دور هاري عسى دور عادي الماني تستخدم ماني يكره زوران غتسوق زوران زوران يشفان الدوره تقريبا راه قيسي لها كاتينا كان متر ياك 50 سنتيم صغير 50 سنتيم صغير هي تاخذها من بعد رست عاد تقراضي باش تبقى الطوبه يقدان تمنقاش مقورن ورسيت تسيل برويطه يا سير برويها هكا سكت اللي واقف قال المشكل تستيسس مرستني يا سي خصها تكون تريبورتو نغد الكروسه سيس مية كروسه دا ها ما حتى الكروسه حقنا تشقو لا الكروسه راه تسيا عطي راه تسولي عاود حسي راه تسولي اسمع تسولي قراطي هذا واز غي اسمع غي مرة غادي عطاتها واخا كاس ما خاصها غني عزال غيدي عزالاتي غيدي مالك السوق فين تربرقوا كاين السي محمد حسيبني حسينيت صافي انا كاتينا 300 تحق انا 300 زوران ياك انت غادتي قيسي الطبيعه وي هذا سكريا من غز ساليه هذه سكر ازور سوز داراتي وي غير كان يسكر كل شيء الليمون الحمضيات كل شيء غير كان يسكر يسكر ازور سوز الدار او دير القياسه كيسه در فحسي هاني وزوري مقورن ندورن شنت بعدا غادي غير سنيت تشويرهم زعما هذا ستريستو باش صافي كل ما قالت الحوامي خصها اولوتن يزورن تنوريو تسميض ورترز طوبه نسويه هاتي هاتي اخترز الطوبه هاتي يزورن رتنيو تسميض هذيك خداتي راه تلميتو لا خمشت سايق غنفوز ولا سايق لا انا كذا انا بوليشا بوليشا خو دار كاين اللي بوليشا يبين طلع بنين ولا عرس لا حاج حميد يبين الحسين اللي غاب النانو لا بنين اكادير لا بين الشوكلي واه ايوا وراك تدرون بقانا غاين دار الحسين غدميت الحسين ياك نياك تسقساك كيس مشى تسقساك نيدك ناكش البريشه يبقى دارسن زرقاتينا تلمقش غير تقصد غير دي السوق ما احسي تبيت نص المنشار ذاك غويتينا غوي دي باين تنبيس خطا يا كطول هيك سجل التاسس الطوبه الطوبه والو صافي ورسولي لي والو غير تعدل يا سمعلم هكا بغات بيت المنشار تيبين وانا بيت المنشار دي تاس كله تسوس بيت المنشار زين هاتينا دارت سطو بيت المنشار هاتي هاتني سن
اوه قلت ثلاثة لا هيك يا هذيك هذا من قشط هكا شو حسيت لا لا واش نديرها بس من قشط هذا اللي تتسوقوا في نصر وإني اخترت وكان اخترت ارتدرت ارستدرت كاتينا دس كاتهم كها وي وإني ماشي اخترت دايرتي أسواقي كان ما تختن دس كار 6000 ريال ارستدرت درت صدرني دس كارتهم كفوا زور نضيق وان مرات يختن دوريجين وي سيت هذا ودن تركت دس كارت واش تروي غنزغي حتى فينا تقيب تدرت بي باش ندخل تغمت وجه السوق ونختار بس التويش الدولة ما سيدا غيديروا بس غاسيني فال دورا سكرتهم كاين وي ماضي مزيان لا نداري وي دار الخبار نداري تعقل فلاس نولي دوير يا هو الخبار هاتي واحد كنتي نداري غير دغيا يا ولي تقاز واي تنرس قلت وين هاتي تزقت هذا استدرت واتي كان تدير سناق تاتي انا تدورت اساس دورت غير تبدا السكرت كاين كيدير صافي تكشم وي يعني تداعي التماضي سكريره 600 ريال سواء تشكر انا درست الريس السقوكي دي سيزورنا الدقل هاتي تاغوستان صافي تاعنا خلاص تسنق صباح ما واخد شجره ممكن صافي من انت الطوبه وفي الحقيقه تبقى الطوبه غير هاتينا اللهم استنسي كل شيء سيان الدور صغيره تشارج التريبورتور اللهم الطوبه تبقى تمقور كل ما تسمع ياك هكذا اللي تسكر ما يبغي يمقور حتى انت نخبا اخو مقون ايوا صافي اللهم تيري الطوبه تمقور هرا مش هرا مرت الطوبه ندير حتى لا الصوت دور باش تقنو ما خاش مقون مع شي غير ياه لا دخلنا شارع دا سيرير غير غير تزير باش هكا اختار الناش كدار سينا غير العمر تقريبا انا كانت فات 10 سنين الناش 10 فات 10 سنين سوف لا سولا دوري دست تروح حالات شو ما تسنت مريسي يطلع الله مش تعرف لي الله راسك راه دقيت لي هذا سمع ما عطاش كنت الحوامل يا تخت ديك طلع لا كنت صندوق انا دست هاتي غنا سينا دري سينير زي السيتيه غا زي مناش كاسيني ذكرى مناش كاسيتني السي دري سي ديام زي السيتيه زخته من الصندوق لا كل شيء كان 27 كل شيء كان 27 صندوق كان تيراستي سيتي يراستي سيتي في الزيتون يرا باشا اشكون ضيقه الزيتون صافي خرج بيغاد على حسب الخنشت كمان يسمى العلاقه هاتي راه غاسن تقول لك نشتي زيد ما العلاقه شو غنوي زيد انا المعلم حسين هذا المعلم حسيه غنيلان واني راني السوق تاع الزيت تاع الحمض المعلم حسين اختي تقاد كان فيسبوك فاشا صافي وانا راه السوق تاع الحمض واني راني السوق تاع الحمض اش كيدار المعلم حسين المعلم حسين غير دي غن كله ما تيشبك غن هذه بعدي حسي الي غالي اللي غن الي غني وريقا يا لا خنشتني هذا ولي كي غداتي الحكامه دازت تاع الخنشت ترى باش دازت تاع الخنشت فهمتيني اش نقط غير بعدا راه هادشي نقولك انا اتزير ما يتفاداوش تفات الناس اسي دور تسكن في غيكا شوف لو حتى صغي صداري غير دغي باش غيني يبكان باش هذا وني باين كيس خنشت انا دريت كيف الخنش ولا حتى بوريش ولا زعما
سيتك حقا وغاتين شوف سي دريس سيتي غدا زورا دي فوغن الزغي هاتي شوف زري هاتي غادي يغفلاس تكت واه يغفلاس تكت طوبه استيرز ريرز ادوني رز طوبه انا غادي نشوف كانوا شرويه عندك يا يونس عندك شوف ثاني يقول زعما تسوق روان وايلي كل الزينه اش كدير مع دار دار خلى لك كتغادي ان كاين محمد حسين اللي دا مسكين هاتينا الله يستر أجيون حسي قرى الحاج ما تناول ما تناول الزينة انك اديتها وياك يلا. السلام عليكم. اليوم 29 يناير 2021. هذه المرحلة الأولى. الشجرة هي تحيدات درت لها الطوبة ديال الخيش، نتسناو ان شاء الله باش تهز باش تمشي تغرس. هاد الشجرة عندها تقريبا واحد أكثر من 10 سنين كما قال لي الأخ، وإن شاء الله الله يسخر فيها. ديال الدوالي ديال الدوالي غادي خسر ما خصناش نسيو نقرا والو غادي صغير شي كلنا نزيد تقطروا اي واه كان اردوك تكويز صافي واخا اردوك تكويز عطيني واحد الموس ارد تكويز هاكا دانا هاري ها الموس هاتي اسم محمد دي سيري غان بعدا صافي بالك صافي نقرا هناتي نقرا هناتي الدور نسوي باش ترك قلت له مرة هاتي تجلس يا كم انت تاخوان اخويا يا زكي يا زكي انا زيد سوق واه يزيد غادي خسر تروح على اللقم يا ربي بسم الله. صافي زيد لا تفهمت انا كنحسب لك اوه غير هذه وين انا حيد كل شيء صافي يادي صافي مزيان. زين نحكي لا عندي او لا صغير لا صغير ورا في ذاك الغنى عمار صغير حسي كله كان باش نطفونا هي زوره كرة الرجل لا لا ما كاينش ماشي مشكل السلام عليكم. هذا 31 يناير 2021. هذا اليوم الثاني اليوم الثالث من الزراعه ديال هاد الشجره ديال الحمض. كتشوفوا الماء كما كنسقيوه بالغمر فالتراب كيهبط، يعني خصنا كل مره فين نسقيو بالغمر خصنا نزيدو التراب عاوتاني باش يهبط باش يسد هاد الحفاري كما كتشوفوا حاليا. نديكم الاخرى هذا الشيء اللي كاين. دابا حاليا راه كنسقي البرقوقات اللي غرست البارح. ها هي ومن بعد عاوتاني غادي نزيد الماء، غادي نزيد التراب.